السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير. في la vidéo اللي قبل من هذا شفنا فيها موديل ديال راندا خفيفه، وهاد la vidéo كنشوفوا راندا عريضة ان شاء الله. نبداو باول موديل. اول جلابه عندنا هي هاد الخزيه توب crêpe de soie، كما كنشوفوا حصيره فيها هاد الزواق ديال راندا، جا غزال، جا رائع. نشوفوا الموديل الثاني في ال bleu ciel، جا حتى هو غزال. كاينين زواقات مختلفين كدير حصيره، وكاينين زواقات مختلفين صراحة، بحال هذا فيه دبانه في خدمة المعلم في الجناب، ممكن ندير فيه تصاب، ممكن ندير فيه عقيق، ممكن يعني ندير فيه طرز، كيجيو فيه اشكالات زوينين. نشوفوا هاد البوردو اللي جاي، جات هي غزاله كما كنشوفوها، جات رائعة. في الجناب فيها دريس ديال راندا رقيقه بريوه كتسمى، غنقول لكم حتى السميات. وهنا عندنا راندا حصيره فيها هاد الزواق، هاد ال motif اللي فيها الزواق جا زوين، داير بحال شكل V. كاينين زواقات مختلفين بزاف. هاد موديل الحصيرة براندا اكيد تيجي تا هو غزال، تيجي تا هو زوين صراحة، وخدمه متقونه، خدمة رقيقه، خدمة ميته، راندا على حقها وطريقها مصوبه. فمرحبا بكم في المحل، كاين في امل 1 زنقه 13 رقم 1 سيدي البرنوسي بجانب اتواب ايطاليا. اكيد حتى كما كنشوفوا هذا الموديل ممكن يعني نلعبوا براندا كما بغينا، الشكل اللي بغينا. نشوفوا هذا الموديل سوا جا رائع، فيها زواقه في الجناب بالدبانه، والدبانه جات في هذوك اللوينات جاو رائعين مع الثوب الصفيفر ديال الجلابه، والجلابه راها مخزنيه، وغالبا الجلابه كدير مخزنيه كتجي رائعة في جلابه الراندا. هنا كنشوف كذلك عندنا حصيره ولكن شكل اخر عاوتاني ديال الموديل. الموديل كما كنشوفوا راندا مخدومة متقونه بزاف. فمرحبا بكم. اكيد هاد الموديلات كلهم الخياطة. المحل كاين في امل 1 زنقه 13 رقم 1 سيدي بونسي الدار البيضاء. الزواقات كنختلفوا، يعني كتكون الخدمة مختلفة بزاف. كما كنشوفوا هذه فيها خدمة المعلم عاوتاني في الجناب، فيها كوزة كتسمى كوزة، كتجي غزاله. كاين خدمات بزاف، كاين موديلات رائعين. كما كنشوفوا هذا موديل اخر عاد جا غزال. اللوينات هذا غالبا توب crêpe de soie، كيجي فراندا زوين، كيجي متقون، وحتى من الكريب الخدمة ديالو فراندا كتجي غزاله، كتجي ميته. فمرحبا بكم في المحل، كاين في امل 1 الزنقة 13 رقم 1. درت هاد la vidéo خفيف ظريف، المرة الماجيه غادي تكون كماله ديال الزواقات مختلفين وحدين اخرين من نوع اخر ديال الراندا. غادي نشوفوا موديل اخر في الباج، زواقه كنشوفوا في الترابي هذا اللون، الزواقه كما كنشوفوها حصيره وفيها اشكال مختلفة. هذا شكل اخر ديال الزواق كيجي حتى هو غزال. كاينين زواقات صراحة تيحمقوا صراحة، ما كتعرفيش غتختاري هذه ولا الاخرى ولا الاخرى، لان كيجيو رائعين الزواقات كلهم صراحة. شوفوا هاد الزواقه كي جات خدمة متوله، خدمة رائعة، خدمة متقونه، اكيد خدمة على جوج وكنخدموها اكيد. فمرحبا بكم سيدي البرنوسي الدار البيضاء. وجيو عندنا شوفوا التويبات كاينين رائعين تواب، وكاين ملذ وما طاب من الاتواب صراحة. نخرجوا توبات زوينين، تيخصو دابا السخان بداو كيخرجوا التواب السخان، خرجوا زوينين. نشوفوا عاد هذه حصيره عريضة وفيها دولار في الجناب، كتجي حتى هي غزاله. فمرحبا بكم اكيد في المحل والخياطه ان شاء الله. المحل كاين في امل 1 زنقه 13 رقم 1. وغادي نشوفوا اخر موديل تيهبل حتى هو، فيه راندا حصيره مع طرز رباطي. في الجناب. كما كنشوفوا كيجي غزال. والمرة ما جي غادي نشوفوا موديلات اخرين في الراندا ان شاء الله. غدا نشوفوا موديل اخر ان شاء الله، فيديو اخر، ونخليكم على خير. وما تنسوناش بالاشتراك واللايك باش يوصل دائما الجديد، حتى حنا باش تشجعونا دائما نديرو الجديد. فمرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله.